ليكم عاوتاني الوصفة ديال المريوت. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ انت كنتي نتي فرقين ماني كانت كلشي بخير. المهم وحاول نداح الوصفة المريوت رسمتيني نكنيش الحيت افزي. المهم تعرف رستيني المريوت. بالنسبة للعربية راه كيقولوا ليه المريوت، حنا بالشلحه كنقولوا ليه افزي. المهم راه هو عنده بزاف ديال الفوائد، مزيان التساقط ديال الشعر. بالنسبة اللي كيطيح ليه الشعر بزاف يتبع معايا هاد الخطوات ويبقى يديرها كل جوج المرات في الاسبوع. ملي يبغي يدوش يديرها واحد ساعتين قبل ما يدوش للشعر صافي، ومن بعد يغسلو. المهم راه عندها الفوائد، راه معروفة هاد المريوت، عندها شحال من زعما شحال من حاجة كتنفع هاد المريوت وزوينه بزاف. ناو انت تفرخي بالنسبة للمريوتات انت تفولكي غير كلساو حيت دارت مشكل الفوائد من شكل داو مشكل الوصفات على قبل المريوت. المهم هاد الوصفة راه هي ديال الشعر، ديال تساقط الشعر. هانتوما شفتوا راه غسلتها وقطرتها. المهم راه دابا موجودة في هاد الوقيته ديال الربيع، كتكون هذه خضرة موجودة. بالنسبة اللي ما متوفراش عنده هاد المريوت خضرة يمشي عند العطار ويجيب هذيك اللي كتكون كارمه. المهم راه كنقص البوطه، كندير زيت العود. انا كاتي فرقين زيت العود هيك البوطه هنفلاس المريوتان الليل مزيان قطرحت صافي. تحرك هكا دار كيتبين تبقى الزيت صافي السنس حسنيت. المهم نبقى نحركها هكا ونقص عليها كما قلت لكم البوطه، تنسمع هذيك الزيت كتطرطق وعاد ديك الساعة نسد عليها البوطه. المهم نتوما كتشوفوا كنقص انا البوطه باش ما تحرقش ليا. كما قلت لكم نوقف حداها ما نخليهاش، غير باش حيت الا درنا ليها الطريقة تلقى هذيك المريوت. المهم راه يتلقي في زيان الزيت. المهم غير علاش شفتي نكيها تبربر زعما غير كلساوتني هاستي الحمايان صافي قنحها سنيت. المهم هاتي في زيوجات غير هاد الوقت هذا الربيع. بالنسبة لهاد المريوت راه موجودة كما قلت لكم في هاد الوقيته ديال زعما الربيع، فاش كيكون الربيع موجودة هاد الخضرة. وكما قلت لكم راه عندها شحال من حاجة كتنفع هاد المريوت. بالنسبة لشحال من حاجة داو عليها الناس، ولكن انا دابا هاد الوصفة جبتها لكم هذه غير ديال الشعر كما قلت لكم. ديروها جوج المرات في السيمانة قبل ما تغسلوا بواحد ساعتين، وديروها تشققوا بها شعركم. المهم نتوما كتشوفوا راه نطفي عليها دابا، غنطفي عليها ونحطها ها هي. المهم راه بدات كتطلق. المهم غير كداير فرخين هاتي تبربر دوكا صافي قنحه تطلق نيت صافي. ونديرها في ديك القرعة، زعما نديرها في القرعة واحد 3 ايام ولا 4 ايام، عاد نصفيها من ديك المريوت. نحيد المريوت ونخلي غير الزيت. المهم علاش درت ليها بحال هكا، ما بغيتش نصفيها معاكم دابا، بغيت نخليها تطلق مزيان. نعاود راه حاليا 3 ايام عاد تصفية وريها تصفيح غير شكون تصفيح وترى باه تطلق. المهم استرجحت قريتها ديال 3 ايام برك كيس تلقى المريوتان مزيان يفزيان عاد ساعتين تستعمل. المهم كنساوني هاتي تفولكي بزاف التساقط من الشعر ولا مويطار الشعر ولا مويخوا تحيد القشرة. المهم مش كل حاجة راح تنفع المريوتات الشعر. المهم نتوما كتشوفوا راه درتها في القرعة كما قلت لكم واحد 3 ايام وعاد نصفيها باش تطلق ليا مزيان، ما بغيتش نصفيها دابا. المهم راه المريوت.